السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان، غير بعض الأصدقاء كيسولوني، كيقول لك بحالاش كدير البال عندك حتى كيبقى خضر، يعني ما كيكونش فيه ديك الصفوريه بحال التبن. واش كدير ليها شي produit ولا كيفاش؟ القضية سهلة بالنسبة دابا اش كنديرو دابا؟ بحال هكا. دابا راه هادي راه الا شتيها تقول خضرا، ولكن ها هي يابسة بحال الحنه. شتي؟ يابسة بحال الحنه. ها انت، قضية سهله. دابا ملي كتحصد النهار الاول ما تخليهاش كتعرف كيكونوا غير خطوطه صغيورين. كتقعد هذاك النهار، النهار الثاني غير كتضربها شوية البرد كتلوى. النهار الثاني كتجمعهم بحال هاد الطريقة هذه. كتشد كل ثلاثة الصفوفه تجمعهم في واحد، يعني صف صف، وكدير صف في الوسط، كيتجمعوا. دابا داك اللي تضرب من الفوق لاوي مزيان، غير لوا ما ضرباتوش الشمس، يعني ما صفرش، واخا رجع لتحت ما كيخماش. صافي، ملي كيتقلب بحال هكا واحد يومين تاني غير كينشف الفوقاني، صافي كتلقى التحتاني ناشف. ما تخليهش تينشف يبس بزاف تيبيض بالشمس. هذا هو، هي غير الشمس هي اللي كترد هذاك اللون ابيض وصافي، وكتبالي ويجي البال خضر. ماشي بحال الا خليتيها في الرقية محلولة تتيبس تتبيض، وتجمعها كترد ديك البيوضيه الوسطانيه، ديك الخضوريه اللي كتكون تحت كتواليها تاني الفوق، كضربها حتى هي الشمس، كتولي كلشي الفصه صفراء، وبهذه الطريقة كتكون خضرة مزيان. انتم كما كتشوفوا، والله يوفق الجميع ان شاء الله رب العالمين.